بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نتكلم عن النهاردة على موضوع قصير، هو موضوع الساكرو إيليك جوينت. طبعا موضوع من المواضيع المهمة في الكلينيكال، لأن ساكرو إيلايتس اللي هو الانفلاميشن أو ذا ساكرو إيليك جوينت، وبالذات في الويت بيرنج بيبول، الناس التخان، بيبقى قوي. إيه الساكرو إيليك جوينت ده؟ زي ما قلت إن هو ويت بيرنج جوينت، يعني بيستحمل أوزان، كل ما الواحد يتخن بيبقى فيه مشكلة. الساكرو إيليك جوينت ده ويت بيرنج جوينت، ده عبارة عن regular elevation و depression، شوية elevation شوية depression. عشان في شوية elevation شوية depression بيحصل interlocking between the two bones، بين عظمة الساكرم وعظمة الإليم، interlocking between the bones. يعني الموفمنت بتبقى قليلة زي ما هنشوف دلوقتي، من 8 ل 12 درجة، from 8 up to 12 degree movement. الساكرو إيليك جوينت ده لو كنت جاي ببص عليه هلاقي إن هو عبارة عن two components. هو عبارة عن articulation بين الإليم من ناحية والساكرم من ناحية. الجزء الأولاني هو articulation between الأوريكل بتاعت الإليم مع الأوريكل بتاعت الساكرم، يبقى الأوريكل جي مع الأوريكل جي، وده synovial joint. النوع الثاني، الجزء الثاني هو articulation between التشبراستي بتاعت الإليم مع التشبروسي بتاعت الإليم، بس الحتة دي بتبقى مليانة بالانتر اوسياس ليجامنت، اسمه انتر اوسياس ساكروإليك ليجامنت. وده الليجامنت اللي ربط المفصلين يبقى اسمه سيندسموزس، سين يعني التصاق، اسمه يعني ممبرين. يبقى الانتيريور بارت ده ساينوفيال، ساينوفيال الاوريكل بتاعت الساكرم مع الاوريكل بتاعت الإليم. والجزء الثاني ده عبارة عن سيندسموزس، التشبراستي بتاعت الساكرم مع التشبراستي بتاعت الإليم، ومليانة ليجامنت اسمه انتروسيس ساكروإليك ليجامنت. يبقى هو تو كومبوننت، الانتيريور بارت سينوفيال، البوستيريور بارت سيندسموزس. بس في الحقيقة رغم إن أنا عندي تو جوينتس اسمهم ساكروإليك جوينتس، بس هما يعاملوا كما لو كانوا مفصل واحد، زي التمبرومانديبولار جوينت. وأنا عندي تو جوينت صحيح، واحد كوندايلر واحد كوندايلر، بس صراحة الفك عمره ما بفتح بق نص بق اليمين والنص التاني ما بفتحوش، يبقى هنا بيبقى باي كوندايلر. ده التمبرومانديبولار جوينت، ده نفس المفصل كده. الساكرو إليك جوينت يمين، الساكرو إليك جوينت شمال، بيعاملوا كما لو كانوا باي كوندايل جوينتس. الاتنين بيشتغلوا مع بعضهم، باي كوندايلر، باي كوندايلر. يبقى هنا باتنين كما لو كانوا جوينت واحد، ده سنجل يونت. هو صحيح كان عندي تو جوينتس كاناتوميكال، بس فانكشنالي اكتنج از وان جوينت. يا ترى ايه الليجامنتس بتاعت المفصل اللي موجود عندي؟ عندي من قدام ليجامنت وده ويك، عباره عن ثيكنينج موجود عندي في الحته بتاعت اللي هو ايه الكبسول، اللي هو الثيكنينج اللي موجود ده بطلق عليه كلمه anterior sacroiliac ligament. ده thickening of the capsule. وعندي اتنين، دي لقطة بقى خلفية، دي جيب شوية، دي سوبرفيشال شوية، دي جيب شوية ودي سوبرفيشال. يعني لو أنا شلت السوبرفيشال دي ألاقي جيب. الليجمنت التاني اسمه انتر اوسياس ساكروإليك ليجمنت، والانتر اوسياس ساكروإليك ليجمنت ده بيبقى في السبيس بين التو تيوبروستس، لسه قايل إن في تيوبروست موجود على الساكرم وتيوبروست موجود على القلب. سوبرفيشال ليه في ليجمنت فيري سترونج اسمه posterior sacroiliac ligament. يبقى انا عندي anterior sacroiliac ligament ضعيف، البوستيريور sacroiliac ligament اقوى، الانتر اوسيس sacroiliac ligament واحد من اقوى الليجمنتس اللي موجوده في جسمنا. دي لقطه للبوستيريور sacroiliac ligament، وبعض الناس بيقسموه لشورت ولونج، يعني في قطع صغيره شورت وقطع طويله لونج. قطع الشورت بتبقى ديب، وقطعه اللونج بتبقى سوبرفيشال. يبقى انا عندي هنا، يبقى ده اسمه posterior sacroiliac ligament، very strong ligament. posterior sacroiliac ligament يمكن يكون more stronger عن البون نفسها. يعني لو حصل كسر، يحصل كسر في البون قبل ما يحصل تير في الليجامنت. يعني في ليجامنت في جسمنا قويه زي الليجامنت ده وزي الكوراكوكليفيكولار ليجامنت، تلاقي الكليفيكال اتكسرت
قبل ما الليجمنت يتقطع. بالضبط هنا البلفس نفسه يتكسر قبل ما يحصل تير في الساكرو إلياك ليجمنت. الموفمنتس بتاعة الجوينت لأن في انترلوكينج بين السيرفيس irregular من هنا في elevation وdepression وهنا من elevation وdepression فمعشقين في بعضيها، فتلاقي الحركة بتبقى very limited from 2 up to 18 degree. لكن في الحقيقة الليجامنت وبالذات في حتة البريجنانسي تحت تأثير هرمون اسمه ريلاكسين. الريلاكسين ده هرمون most probably secreted عن طريق البلاسينتا، واحد من البلاسينتا الهرمون بيعمل ريلاكسيشن للليجامنتس علشان بعد كده عظمة السكرم دي هتتحرك لورا شوية وتفتح لي البلد شوية علشان البيبي هيعدي. فدايما الست الحامل تحس إن في ألم موجود في ظهرها ليه؟ علشان الريلاكسين بيعمل ريلاكسيشن في الليجامنت، فبتلاقي بيحصل شوية ليونة during pregnancy ودي بتسمح ب widening of the pelvis widening للأوتلت بتاعت البلد. I hope يكون الموضوع اتفهم. اللقاء في لقاء آخر. السلام عليكم ورحمة الله